اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك يا أيها النبي السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا نبي الله السلام عليك يا نبي الله ورحمة الله وبركاته